هل تعرف ما هو الوقت؟ وما هي القيمة الحقيقية للوقت؟ وكيف يجب عليك استخدام وقتك؟ إذا أردت معرفة إجابات هذه الأسئلة تابع هذا الفيديو. السلام عليكم، مرحبا، أنا محمد حمد من إمبراطورية إتقان النجاح. نحن نقدم أفضل النصائح والأدوات لمساعدتك على تعزيز إنتاجيتك وإدارة وقتك بشكل أفضل حتى تحقق أهدافك وتنجح بشكل أسرع. بما أن هذه القناة تهدف إلى مساعدتك على إدارة وقتك بشكل فعال، فأول فيديو سيكون عن تعريف الوقت. فما هو معنى الوقت؟ من خلال بحثي وجدت أن هناك العديد من التعاريف والمفاهيم حول الوقت، ولكن وجدت تعريف المصدر من جامعة كامبريدج هو الأسهل للفهم والأقرب للواقع. كامبريدج عرفت الوقت أنه جزء من الحياة الذي يقاس بالدقائق والأيام والسنوات إلى آخره. ولكن دعونا نتوقف هنا. هل الوقت عبارة عن وحدة قياس فقط مثل المتر واللتر وغيرها من الوحدات؟ من وجهة نظري الشخصية فلا أعتقد ذلك. فما هي القيمة الحقيقية للوقت؟ دعنا نتخيل بأنك تستيقظ كل يوم وشخص ما يقوم بإيداع 86,400 دولار أو أي عملة أخرى في حسابك المصرفي. كيف سيكون شعورك حيال ذلك؟ رائع، صحيح؟ خصيصا أنه لم تبذل أي مجهود أو لم تقدم أي شيء للحصول على هذا المبلغ. لو أحد منكم تعرف على هذا الشخص يعرفني عليه. ولكن هناك قاعدة واحدة، وهو أنه بحلول نهاية اليوم عليك استخدام كل المال الذي في حسابك، وكل ما سيتبقى سوف يلقى في القمامة، ولا يمكنك استخدامه بعد انتهاء اليوم. الآن قل لي، هل ستقوم بالتأكد من أنك سوف تستخدم كل المبلغ قبل انتهاء اليوم؟ بالطبع سوف تقوم بذلك. أنا أيضا سأفعل. وهكذا يجب علينا أن نعامل الوقت، لأنه كل يوم الله سبحانه وتعالى يعطي كل البشر فرص متساوية، وهي 86,400 ثانية في رصيد حسابهم الوقتي كل يوم. ولكن كم نستخدم من هذا الوقت بشكل فعال سوف يكون في صالحنا، والباقي كما ذكرت سوف يلقى أو يضيع في القمامة. وهنالك نقطة عميقة جدا هنا حول لماذا أنت وأنا بحاجة إلى استخدام وقتنا بحكمة وحرص عاليين، وهي قم بكتابتها وحطها حلقة في إذنك. أنه نجاحك في كثير من أمور حياتك يعتمد على كيفية استخدامك لوقتك. مرة أخرى سأعيد ذلك، نجاحك في كثير من أمور حياتك يعتمد على كيفية استخدامك لوقتك. وهذا ليس فقط في مجال عملك، ولكن أيضا في جميع المناطق المختلفة من حياتك، مثل علاقتك مع أهلك، أصدقائك، صحتك، وجميع النواحي الأخرى. وخذ كمثال الأشخاص الناجحين حول العالم مثل ستيف جوبز، مثل بيل غيتس، وغيرهم من الأمثلة الكثيرة. جميعهم لديهم نفس المقدار من الوقت الذي لدينا، وهو 24 ساعة يوميا. وكثير من الناس يحاولون إقناع أنفسهم أنهم مشغولون أو عندهم مسؤوليات أكثر من هؤلاء الناجحين، لكن هؤلاء الناجحين وصلوا إلى ما وصلوا إليه بسبب الكيفية التي استخدموا وقتهم فيها بحرص وذكاء. وقد يقول بعض الناس ويعتقدوا أن الوقت يساوي المال. من وجهة نظري هذا مفهوم خاطئ أيضا، فالوقت لا يساوي المال. الوقت لا يقدر بثمن، ولا يمكنك وضع ثمن له. هل تعلم لماذا؟ برأيي هناك 3 أسباب لذلك. السبب الأول أنه بإمكانك جني المال، ولكن ليس بإمكانك جني الوقت. فمهما عملت بجدية لن يأتي أحد آخر الشهر ويقول لك هذه 10 ساعات راتب لأنك عملت بجهد، بعكس المال الذي إذا عملت واجتهدت سيأتي آخر الشهر وتقبض مبلغ من المال مقابل العمل الذي عملته، إذا كنت تعمل في شركة محترمة طبعا. السبب الثاني، يمكنك توفير المال ولكن لا يمكنك توفير الوقت، بحيث لا يمكنك أيضا أن تذهب في نهاية الشهر إلى البنك وتقول لهم لدي 3 ساعات هذا الشهر أرجو منكم إيداعها في حسابي. لا يمكنك أن تفعل ذلك، وإن فعلته لن أسألك عن ماذا سيرد عليك موظف البنك حفظا لسمعتك. السبب الثالث أنك إذا أنفقت المال أو إذا فقدت المال فبإمكانك أن تجنيه مرة أخرى، ولكن إذا أنفقت أو خسرت الوقت فلا يمكنك أن تعيده أو تجنيه مرة أخرى. فلذلك الوقت في وجهة نظري لا يقدر بثمن ولا يساوي المال، وهو قيم أكثر بكثير من ذلك. ولهذا أنا أؤمن بأن وقتك هو المورد الأكثر قيمة ومحدودية، وإذا كنت تريد أن تنجح في حياتك فيجب عليك استخدامه بحكمة وحذر،
وما سأقومه بتعليمك إياه في هذه القناة. فتأكد من أن تضغط على زر الاشتراك في هذه القناة الآن، وقم بالتعليق والإجابة على سؤال اليوم. سؤال اليوم: ما هو أول شيء ستشتريه إذا استيقظت غدا ووجدت 86,400 دولار في حسابك؟ سوف أتركك لتفكر وتكتب الإجابة، وسأراك في الفيديو القادم إن شاء الله. السلام عليكم.